هلو ماي دير ستيرز، اهلا بيكم جريد 4 حبايبي في المراجعه النهائيه مع الماث. النهارده ان شاء الله هنحل المودلز بتاعه الوزاره. هنبدا، هم 5 مودلز هنقسمهم مع بعض بحيث يكون الفيديو مش كبير قوي عليكم وتقدروا تستوعبوا في المودلز اللي احنا هناخدها. اوكي، يلا بينا كده يا شباب مع بعض. exam number 1 او موديل نمبر 1 first موديل بيقول لي هنا 8100,000 times 10. ال 100,000 يعني 100 ادي 0 0 0 0 0 دي كده 8100,000 times 10. يبقى انا هنا هعمل لها adding 0، تبقى هنا هتبقى 8 1 0 0 0 0 0 and last one 0. اوكي طيب number 2 36 plus 35 equals 35 plus 36. يا ترى لما نعمل replace كده في الاديشن دي البروبرتي is called ايوه commutative. يبقى هنا commutative. اوكي طيب مستر انا مش بعرف اكتب الكوميوتاتيف دي وبغلط في السبيلنج بتاعتها. السبيلنج مش هنتحاسب عليها، بس الافضل نحاول نكتب الكوميوتاتيف بالسبيلنج كوريكت. طيب 125 times 32. انا هنا عندي زي درافت كده بالبنسل بتاعي، يبقى ال 125 times 32 هنبدا نعمل تايمز 2 times ال 5 10 0 and renaming 1 over 2 2 times 2 4 4 plus 1 يبقى 5 2 times 1 2 هنعمل put 0 عشان ال 3 دي في التنس، يبقى 3 times ال 5 15 5 and renaming 1 over 2 3 times 2 6 6 plus 1 7 3 times 1 3 هنعمل plus يبقى 0 plus 0 0 5 plus 5 10 0 and renaming 1 over 2 1 plus 2 3 3 plus 7 10 0 and renaming 1 over 3 1 plus 3 equals 4 تبقى 4,000. Okay, number D, if the time is quarter to 11 then this time in digits is what. يعني هو هنا عاملها لي بالانالوج كلوك واحنا عاوزين نعملها بالديجيتال، فاحنا هنا عندنا 2 دي بتعمل ايه؟ بتعمل ال 11 ديت هنخليها 10 في الاور. تاني كده انا هنا عندي التايم بتاعي هو quarter to 11، يعني هي فاضل لها quarter minute to becomes 11، فانا ال 11 دي هعملها في الديجيتس 10 والكورتر في ال 2 هنعملها 45. يبقى quarter to 11 هي 10:45. طب لو هنا quarter past 11 يبقى انا هعمل 11 وهعمل الدوت وهعمل 15. اوكي طيب number E, if the parameter of a square is 48 then its side length is what. طيب احنا عارفين ان البارامتر بتاعت السكوير هي s multiply by 4، ده البارامتر. طيب يبقى البارامتر equal side times ال 4، فانا هنا بيقول البارامتر هي 48 والسايد لينث هو بيقول لي يبقى equal كام. فانا هعمل ايه؟ قال لي to find side length هنعمل البارامتر divided ال 4، يبقى هعمل ال 48 divided ال 4، يبقى 4 divided ال 4 1 8 divided ال 4 2، يبقى بنعمل starting from left 4 divided ال 4 1 8 divided ال 4 2، يبقى هنا equals 12 meter. طيب number F, the factors of the number 17 are. ال 17 دي prime number فالفاكتورز بتاعتها تبقى 1 and itself يعني 17. The number 9,825,412 rounded to the nearest million. احنا هنا عاوزين نعمل nearest للمليون. Where is the million؟ اللي هي 9. فعشان اعمل round nearest million هعمل log before ال 8 ال 9 اللي هي ال 8. ال 8 هنا هتعمل لها adding 1 هتبقى becomes 10 million. اوكي
number H. The number 604,425 in the decomposed form. احنا هنا عايزين نعمل decomposed، فهنعمل ايه؟ قال لي نعمل ال 6 هنا، ال 6 هنا في ال 100,000 يبقى times 100,000 plus ال 4 هنا في ال 1000 يبقى 4 multiply ال 1000 plus ال 4 هنا في ال 100 يبقى 4 multiply ال 100 plus ال 2 هنا في ال tens يبقى 2 multiply tens plus ال 5 هنا في ال ones يبقى 5. عاوزين نعمل 5 بس، عاوز تعمل 5 times 1 مفيش مشكلة. اوكي؟ طيب نكمل كده يا شباب بقية الموديل بتاعنا. نعمل كلير بس الأول. نمبر I هنا هو عامل تايمز بالاريا موديل، فهنا الاريا موديل دي ان احنا بنعمل النمبر ل ones و tens، فهنا ال 40 والنمبر اللي في الوانس انا ميسنج معرفوش، هنا عامل لي 10 و5، فاحنا عشان نعمل تايمز فبناخد ال 40 تايمز ال 10 والنمبر اللي هنا نعمله تايمز ال 10 كمان، فال 40 تايمز ال 10 becomes 400. طب ايه النمبر اللي انا اعمله تايمز 10 تبقى ايكوال 99؟ اوكي؟ 3 تايمز 7 equal 21. Then 21 is a multiple of 3 and 7. يبقى هنا 3 times 7 21. يبقى ال 21 ده هو multiple of 3 and 7. Okay. Question number 2. Choose the correct answer. The number 7,326,000 in standard form. احنا هنا عاوزين نعملها بالستاندرد فورم بالديجيتس يعني. فهنعمل ايه؟ هنا 7 مليون يبقى 7 in million. بعد كده 326,000 في حاجة تانية يا مستر؟ نو. يبقى ال 100 والتنس والوانس بالزيرو، يبقى letter B. Number 2. The perimeter of rectangle whose length 8 and its width is 7. احنا هنا عاوزين نعمل calculate البارامتر بتاعت الريكتانجل. البارامتر of rectangle هي length plus width all times 2. يعني هنعمل 8 plus ال 7 equals 15. 15 times 2 equals 30. How? 2 times 5 10, 0 and remaining 1. 2 times 1 2 plus 1 3. Letter C. A number is 3 times greater than 7. Then the number is what? احنا اتفقنا لما يقول لي 3 number و times greater than يعني make multiply. يبقى 3 multiply 7 is 21. Letter D. The estimation of 8,524,214 by using the front end strategy. احنا عاوزين نعمل estimation بالفرونت end strategy. يبقى هنعمل ايه؟ قلنا بنيجي عند ال last place value اللي هي ال 8 بنعمل لها drop و put all digits 0 تبقى 8 million. Letter E. The area of rectangle is 28 meters square and the width is 4. استنى بقى هنا ما تكملش. هنا الجيفن عندي الاريا ب 28 والويدث ب 4. يعني انا عارف ان الاريا equal length multiply الويدث. فهنا الاريا ب 28 والويدث عندي ب 4. يبقى ال تايمز اللي عملناه تايمز ال 4 يبقى equal 28 هيبقى 7. ممكن حد هيقول لي نعمل 28 divided 4 correct تمام. يبقى اللينث هنا عندي ب 7. طب نشوف بقى هو طالب مني ايه. then its parameter يبقى هنا عاوز اعمل calculate البارامتر مش عاوز اعمل ال 7. يعني مفيش حد يقول لي choose 7 على طول تمام. يبقى هنعمل length plus ال width all multiply by 2. يعني هنعمل 7 plus ال 4 equals 11. 11 multiply by 2 equal 22 meter. 22 times 4 equals 120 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 meter. 22
اوكي يا شباب؟ تمام. نكمل بقيه الموديل بتاعنا. letter F بيقول لي هنا 18 كيلومتر 23 متر، عاوزين نعملها convert to meter. all of us know kilometer equals 1000 meter. فهنا عاوزين نعمل convert from 18 كيلومتر تبقى 18000، بس عندنا كمان 23 يبقى 18023. وخلي بالك انا ممكن اعمل 18000 الاول وبعدين نعمل 3 في الوانس وال2 في التنس عشان ما نتلخبطش. اوكي تمام. نكمل بقيه الموديل. letter G the sum of 315 and 235. احنا هنا عاوزين نعمل بلس، بس خلي بالك البلس في استراتيجي، عشان كده بيقول لي اهو using the break up and bridge strategy. طب تعالى كده نفتكر البريك اب يعني ايه. اللي بريك اب اند بريدج استراتيجي اللي هي بنعمل ان عندي الونس والتنس وال100 بعمل لهم سبليت. يبقى ممكن ال 315 ديت هعملها بلس ال 200 وبعدين هعمل ال 315 بلس ال 30 وبعدين هعمل 315 بلس ال 5. يبقى 300 بلس 200 هتبقى ايكوال 515. ال 515 هنعملها بلس ال 30 هتبقى ايكوال 545. بعد كده اعملها بلس ال 5 هتبقى ايكوال 550. يبقى هو عمل سبليت لل 235 لونس وتنس و100. بس هو بيقول لي هعمل ايه الستيب، بس هو عاوز يعرف الواي. تمام. فهو هنا يا ترى 315 عملها مع مين بلس 200؟ مفيش. يبقى 315 ديت وديت رونج. يبقى هو هنا عكس، خد ال 235 هيعملها بلس مين بقى؟ ايوه فيري جود، بلس 300 بلس ال 10 بلس ال 5 اللي هي letter C. اوكي 3 times 50,000 plus 3 times 6,000 plus 3 times 500 plus 3 times 60 plus 3 times 7. هو هنا بيعمل ايه؟ بيعمل الديستريبيوشن بروبرتي في المالتيبليكيشن. فهنعمل ايه؟ يبقى هنعمل 3 times ونعمل ال 50,000 ويبقى هنا 6,000 وهنا 5 في ال 100 وهنا 6 في التنس وفي 7 في الونس. يبقى انا عندي once tens 100,000 10,000. اوكي تمام. question number 3 find the GCF يعني greatest common factor of 24 and 32. في عندنا حاجه كده اسمها 3 في greatest common factor. انا عندي 24 هعملها كده في circle وال 32 هعملها في circle. ال 24 دي what times what equal 24؟ هلاقي هنا يا مستر 1 times 24. هلاقي 2 multiply ال 12 good. هلاقي 4 multiply ال 6. هلاقي 3 multiply ال 8 good. طب ال 32 هلاقي 1 multiply 32. هلاقي يا مستر 4 multiply ال 8. هم دول اللي انا حافظهم. تمام كويس جدا. ايه الكومن بقى يا مستر هنا؟ هلاقي الكومن ال 1 وهلاقي هنا ال 4 وهلاقي ال 8. مين ال greatest common factor؟ ال 8. يبقى ال GCF equals 8. اوكي تمام. letter B Sarah bought 13 meters of clothes for 1,989 pounds. What is the price of 1 meter of this cloth? طيب عشان نقدر نعمل solving دي story problem word problem. عشان نقدر نفهمها في عندنا keywords. الكي ووردز دي هتساعدني ان انا اقدر اعرف هي بنعمل بلس
minus times divided. طيب الكي ووردز فور divided ايه يا مستر؟ قال لي distribute هلاقي يا مستر divided into، هلاقي how many، هلاقي find the price of one. يبقى distribute divided how many find the price of one. دي الكي ووردز فور divided. فانا هنا بيقول لي what is the price of 1 meter. خلي بالك اهو of 1 ويجي بعدها متر، تي في، بنسل، بوك، موبايل، اي حاجه. تمام؟ يبقى هنعمل 989 divided 13 وهنعمل اللونج ديفيجن بتاعتنا. ادي ال 1989 divided 13. اوكي؟ بعد كده يا مستر هنعمل ايه؟ انا هعمل بقى الديفايدد. ال 13 هنا يا مستر هنعمل فيها ايه؟ نعمل لها تيبل. 1 times 13 13، 2 times 13 26، 3 times 13 39. enough. هنا عندنا 2 digit يبقى هنعمل take 2 digit اللي هو 19. ال 19 هنا يا مستر مين النيرست ليها؟ اللي هي ال 13. هعمل ال 1 دي up وال 13 هنا down and make minus. 9 minus 3 it will be 6. 1 minus 1 0. هعمل drop لل 8 becomes 68. انا ما عملتش لسه لغايه 68. هكمل بقى التيبل بتاعي. 4 times 3 12، 2 and remaining 1. 4 times 1 4 plus 1 5. 5 times 3 15. 5 and remaining 1. 5 times 1 5 plus 1 6. هلاقي دي 65 هي دي nearest. يبقى ال 5 ده up وال 65 down and make minus. 8 minus ال 5 3. 6 minus 6 0. at left has no meaning. هعمل drop لل 9 becomes 39. 39 here. يبقى ال 3 up وادي ال 39 down make minus 0. يبقى equal 153 pounds. اوكي؟ عاوز بس اقول كومنت هنا على letter B. خلي بالكم ان الوزارة طلعت بيان وقالت ان الديفيجن مش موجودة في الاكزام بتاع الفيرست تيرم لان هي هيتم استكمال تدريسها في السكند تيرم. فانا مش متخيل ان دي هتبقى موجودة لان اكيد المودلز دي كانت موجودة قبل ما يحصل القرار بتاع الوزير ان في ليسونز هتترحل للسكند تيرم. اوكي؟ تمام. نخش على السكند موديل. يلا بينا يا شباب. نمبر 1 بيقول لي كومبليت. مديني 2386 23865 and 23856 واعمل لي سبيس للزان سبيس للزان سبيس. ايه ده يا مستر؟ هو هنا بيعمل ايه؟ هو هنا عاوزني اعمل لهم اوردر، اعمل لهم ارينج. طب ارينج ايه؟ ascending ولا descending؟ طيب عشان ما تتلخبطش هي الساين دي بتعمل لوك تو بيجر نمبر. ففين البيجر نمبر؟ هيكون ده. يبقى البيجر نمبر هيكون هنا في الفيرست وان في الرايت. يبقى مين الفيرست وان هيكون بالنسبه لي؟ يا 23000 يا 23000. طب هنا 865. طب هنا 856. يبقى ال 865 يبقى 23865. second one هنا 23856. بعد كده 2386. اوكي؟ طيب number B. The greatest number can be formed from the digits 3, 6, 5, 4, 8, 2 and 9. انا هنا عاوز greatest number formed. اوعى حد يعمل 9 على طول. انا بعمل form number. يبقى مين الجريتست بالنسبه لي؟ 9 and then 8 and then 6 and then 5 and then 4 and then
3 and the last one 2. اوكي طيب هنا عاوزين نعمل بلس، هنعملها بلس يا نعملها horizontal زي ما هي جايه كده، يا اما اعملهم vertical. لو احنا بنتلخبط نعملهم vertical وده الاسهل. يبقى 4 plus ال 5 9 5 plus 6 11 1 and renaming 1 over 6 1 plus 6 7 7 plus 3 10 0 and renaming 1 over 3 1 plus 3 4 4 plus 3 7 also 2 plus 1 equals 3. اوكي طيب فاكرين التراينجل ده خدناه في جريد 3 كان هنا 27 وهنا 3 يبقى ايه النمبر اللي نعمله تايمز 3 equal 27؟ جود 9. تمام. letter E. If the perimeter of rectangle is 26 and its length is 5 then its width. طيب عشان نعمل calculate للwidth احنا اتفقنا في last model لما يكون ال given area بنعمل divide. طب لو يكون ال given parameter بنجيب ال half of parameter وبعدين نعمل لها minus ال length. يبقى to find width هجيب ال half بتاعت ال parameter. يعني ايه half يا مستر البارامتر؟ يعني بعمل البارامتر divided 2. يعني بعمل البارامتر divided 2 الاول وبعد كده هعمل minus ال length. يبقى 26 divided 2 هتبقى equal 13. بعد كده هعمل لها minus ال 5 تبقى equal 8 meter. letter F. The ones digit of common multiples of 2 and 5 is what؟ عشان نجيب المالتيبلز بتاعت any number بنعمل التايم تيبل starting from 0. فنخلي بالنا هنا بيقول لك ايه؟ the ones digit يعني digit once digit ويكون common multiple of 2 5. هو حد يقول لي 10 هو ال 10 common بس مش digit ده number. اوكي انا عاوز once digit مين هو؟ الزيرو. اوكي 5 hours and 30 minutes how many minutes؟ عاوز اعرف هي how many minutes. فهعمل ال 5 multiply ال 60 لان ال hour equal 60 minutes تبقى equal 300 وعندي 30 minute يبقى هعمل لهم بلس يبقى 330 minutes. The number which has only 2 factors اللي has 2 factors is prime number. Prime number. In the operation 56 plus 0 equal 56. البروبرتي هنا ايه؟ احنا اتفقنا بلس 0 دي is called additive identity. Additive identity. Okay? Number J. 37 divided 6 equal space and R is space. ال R هنا يعني remainder. طب 37 divided 6 لا دي ما ينفعش ما فيش حاجه في التيبل يا مستر divided times 6 equal 37. طب before 36 36 before 37 36 يبقى 36 divided 6 1. طب عملنا how many number before 37 عملنا 1 digit يبقى الريميندر بتاعي هنا ايه 1. اوكي طيب نكمل كده السكند question بالنسبه لي. يلا يا شباب بيقول لي choose the correct answer. number 1 x plus 1835 equal 2160 then x equals 1. دي الايكويشن. طب احنا اتفقنا لما يكون في بلس هنعمل ايه ماينس يبقى 2160 minus ال 1835. 0 minus 5 سمعتك اللي بتقول لي 5. 0 minus 5 can't be. هعمل borrow from 6. 6 becomes 5 and 0 becomes 10. 10 minus 5 equals 5. 5 minus 3 equals 2. 1 minus 8 can't be. Borrow from 2 becomes 1 and 1 becomes 11. 11 minus 8 3. 1 minus 1 0. It will be 325. Okay? طيب number B. The related fact of
25,000 divided 5. يعني ايه يا مستر related fact؟ بص كده يا شباب، هو 25,000 divided 5 هنعمل فيها ايه؟ قال لي ممكن حد هيعمل covering للزيرو وبعدين يعمل 25 divided 5. هي دي related fact. يبقى related fact ان احنا هنعمل 25 divided 5 equals 5 وبعد كده هنعمل putting الزيرو. هو ده related fact. اوكي؟ طيب هنا جايب لي الشكل long division، وبرضك انا بعيد تاني وبكرر تاني ان الديفيجن مش داخله معانا، بس احنا بنعمل حسابنا في حاجه بسيطه مش زي الستوري بروبلم اللي جات لي في الفيرست موديل. 365 divided 5 equals 73. Which of the following equation is correct؟ يعني عاوزين نشوف الايكويشن بتاعتنا الكوريكت اللي بتبقى اللونج ديفيجن بتاعتها ديت. طيب بالراحه كده، اللي اندر اللونج ديفيجن دي هي ال 365 واللي اوتسايد لونج ديفيجن ده اللي افتر الديفايدد وال 73 ده اللي افتر الايكوال. طب اشوف بقى هنا يا مستر فين هي؟ اهي letter C. اوكي؟ The estimation of 652,521 by using front end strategy. احنا عاوزين نعمل ايه؟ estimation. احنا اتفقنا في اللاست موديل الاستيميشن takes the last place value اللي هي ال 6، يبقى هنا 600,000. If the length of rectangle 3 يبقى length 3 and width is triple. What is the meaning of triple؟ في عندنا ثلاث حاجات لازم نبقى عارفينهم. 3 words. في عندنا double، twice، triple. double و twice means times 2. triple times 3. فالويدث هنا هو triple من اللينث. طب اللينث equal كام؟ equal 3. يبقى التريبل بتاعتها يعني نعمل 3 times 3 يبقى الويدث هنا ب 9. اوكي؟ يبقى البارامتر نعمل length plus width times 2 يعني 3 plus 9 equals 12. Finish? No. Times 2 equal 24. Okay? طيب letter F 14 letters plus 5,000 milliliter. اللتر equal 1000 يبقى ال 14,000 plus ال 5,000 هتبقى equal 19,000. بس هنا ما عنديش 19,000 لان هو هنا جايب لك اللتر يبقى 19 letters. اوكي؟ فاطمة started cooking at 6:15 p.m. for 50 minutes so she finished at. يبقى هي عملت starting للcooking 6:15 قعدت 50 minutes يبقى هعمل 6 ديت و15 اعمل لها بلس ال 50 في المينتس. 0 بلس ال 5 5 1 5 هتبقى 6. خلي بالك بقى هنا معايا بقت 6:65. ما ينفعش المينتس تكون more than 60. هي اول لما تبقى 60 هعمل add 1 لمين؟ للاور. فانا هنا عندي 65 يبقى هنكنسل من هنا 60. لما كنسل من هنا 60 تبقى الريميندر عندي 5 وكنسلت 60 يبقى هعمل هنا add 1 يبقى 7 and 5 p.m. اوكي؟ تمام. 57 is 7 times what؟ 7 times 8. اوكي. نكمل كده يا شباب مع بعض. Question 3. Find GCF of 40 and 45. هنعمل ايه؟ ال 40 هنعمل شوف الفاكتورز بتاعتها يبقى 1 and 40. ها؟ Good. 5 times 8. Good. 2 times 20. This is all factors of 40. اوكي. طب في ال 45 ها الفاكتورز 1 multiply 45. Another factors good 5 times 9 يبقى
GCF بالنسبة لك ال greatest common factor good اللي هو ال 5 لأن ال 1 هو ال common هو كمان هنا بس ال 5 هي ال greatest common factor. اوكي؟ Find the area and the parameter of this figure. احنا هنا عاوزين نعمل calculate للاريا والبارامتر. عاوزكم بقى تركزوا معايا كويس قوي عشان دي فيها شوية تريكات بسيطة جدا جدا جدا. أول حاجة أنا عندي 2 shapes مش 1 shape. إزاي يا مستر؟ إن أنا هعمل لاين هنا. لما نعمل اللاين ده هنا ده بقى ريكتانجل بالنسبة لي وده بقى كمان ريكتانجل. جميل. طب الريكتانجل ده 12 يبقى الأوبوزيت سايد 12. جميل. طب هنا 6 يبقى الأوبوزيت سايد ده البارت ده بس كده ب 6. اوكي؟ طب يبقى البارت ده كمان هيبقى ايكوال هعمل 13 minus 6 equals 7 يبقى هنا 7 يبقى الأوبوزيت سايد هيكون 7. اوكي؟ طيب البارت ده ب 12 و all this side 16. طب المفروض يبقى ال all side 16 يبقى هعمل 16 minus 12 تبقى equals 4. تاني يا مستر التركاية هقولها من الأول تاني. هعمل كده clear وهنشوف تاني أهو. يلا يا شباب أنا عندي هنا هعمل لاين هنا الأول. ليه عملت لاين؟ عشان أقدر هعمل حاجة هقول لكم عليها حالا دلوقتي. هنا يا مستر ده 12 يبقى الأوبوزيت سايد 12. هنا 6 يبقى الأوبوزيت سايد 6. تمام. أنا عاوز السايد ده وعاوز السايد ده. أعمل إيه؟ عشان كده عملت اللاين ده. ليه عملت بقى اللاين ده؟ عشان يبقى ده ريكتانجل يبقى each two opposite sides are equal وده كمان ريكتانجل هيبقى each two opposite sides are equal. فهنا أنا عندي 12 بس السايد ده كله 16 عشان ده opposite side 16 يبقى هنعمل 16 minus 12 equals 4 يبقى هنا 4 سنتيمتر. طيب هنا ده 6 يبقى الأوبوزيت سايد 6 يبقى السايد ده البارت ده هنعمل 13 minus 6 equals 7 سنتيمتر. طب انت ليه عملت كده؟ عشان تبقى ده كمان 7 يبقى البارامتر ان احنا نعمل بلس ل all sides يعني 12 بلس 7 بلس 4 بلس 6 بلس 16 بلس 13. في حد تاني يقول لي ليه يا مستر عملت كده؟ طب ما ده ريكتانجل وده ريكتانجل ما نجيب اللينث بلس ويتس تايمز 2 واللينث بلس ويتس تايمز 2. اقول له جود اكسلنت تمام دي هتديني ذا سيم انسر. يبقى لما اعمل 12 بلس 7 تايمز 2 هيبقى 19 تايمز 2 equal 19 تايمز 2 2 تايمز 9 18 8 and remaining 1 2 times 1 2 plus 1 يبقى هنا 38. ده في الريكتانجل ده. فاضل الريكتانجل ده كمان يبقى هعمل 16 plus 6 times 2 16 plus 6 يبقى هنا 22 times 2 تبقى equal 44. اعمل بقى بلس لل2 parameters لل2 rectangles يعني هعمل 38 plus ال 44 يديني البارامتر بتاعت الشيب ده كله. طب الاريا بقى يا مستر؟ قال لي الاريا نعمل بس كده erase هنا هنعمل calculate للاريا of each rectangle. يبقى انا هعمل الاريا of the first rectangle يعني هعمل 12 multiply 7 وهعمل 16 multiply 6 بعد كده اعمل لهم بلس. يبقى 12 multiply 7 7 multiply 2 14 4 and remaining 1 7 multiply 1 7 plus 1 يبقى هنا 8 6 multiply 6 36 6 and remaining 3 6 multiply 1 6 plus 3 equals 9 make plus 4 plus 6 10 0 and remaining 1 1 plus 8 plus 9 equals 18 يبقى هنا 180 سنتيمتر سكوير عشان دي اريا.
اوكي؟ يبقى نخلي بالنا من الاكزامبل ده بالذات، عشان هو يمكن تقريبا اصعب حاجه في المودلز لغايه دلوقتي هي قابلتنا. اوكي؟ احنا كده خدنا النهارده 2 مودلز، ان شاء الله هنكمل بكره بقيه المودلز. نحاول نذاكر ال2 مودلز دول كويس قوي، نحلهم. هسيب لك الشيت في صندوق الوصف بتاع ال2 مودلز دول. لو عجبك الفيديو ما تنساش الاشتراك في القناه واللايك والشير، وشير البيج بتاعه القناه لكل اصحابك. اشوفكم بكره ان شاء الله. Goodbye and good luck.